سنين العيد. مالك يا طير أمال بتصرخ في السما والدمع يجري في العيون؟ ما قدرش ليه ترجع لعشك والحزن عشش على الغصون، والكل صوب ناحيتك لاجل ان ينهوا قصتك، ولا حد همه دمعتك من فرحتك، ده الكل خان ولا عادش ليهم يوم امان. بلاش تضعف لبكره يقولوا كان يا مكان. افرد جناحك في السماء اعلى وطير، اعلى وطير ما انتش ضعيف. غرد ولالي في السماء وارجع لعشك، بلاش تخلي الطمعانين لبعيد تهشك. دافع بكل جواك ولا تسيبش في يوم عشك، وشل يا رب كل ايدين تحاول يوم كده تهشك. وسمعت صوت عالي في كل مكان، عصفور ينادي بعلو حسه في الزمان. حالف ما شوف الدمعة في عينيكي ولا شوفك بتتهاني، وكل الدنيا لو عنك هتمنعني وتنهاني. ما تلزمنيش دي العيشة بشوفتك لما تتهاني، ولو حتى بعيد عنك كأن في حضنك الدافي يزيد الحزن وفي قلبي إذا شفتك وبتخافي. ومن الظلمة بتنداسي، ومن همي نسيت أحكي على وصافك، ومن همي نسيت أحكي على وصافك. وضحكتي اللي مانيش فاكرها عن غابت، تهت منها ومني تاهت لما شفت الحزن خيم فوق سماك والقمر مخنوق معاك. وفي أذان الفجر بص النور علينا وشفت حكاية منقوشة على الجدران، وكان الماضي تحتيها أنا مسلم أنا مسيحي أنا مصري. ومهما كان بلاش الجهل يعمينا ويبعدنا، يخلينا يخلي ما بيننا ميت وديان ويبعدنا لفين والفين. ده احنا اخوات، ما كانش اليوم ولا اتنين، كتير عدت سنين وسنين. وطول عمري وانا عايش هنا جامع هنا كنيسة، وانا ساكن ما بين الاتنين. واقول وفي مصر وبحالها، ويعلى الصوت كمان وكمان كأنه صوتين. حبيبتي الغالية ما تخافي، حماك الله وطول عمرك تكوني والله منصورة. ومهما كان هناك خونة يحاولوا يشوهوا الصورة، يهدوكي ما يبنوكي أكيد الله هيهزمهم، وتبقي انت منصورة. ونرجع تاني زي زمان، نعيش اتنين في ايد واحدة، وتبقى العيشة يوم واحدة. وانا بقولها بكل لسان وكل احساسي وفي قلبي امان وحنين. انا مسجد انا كنيسة انا جامع ما بين الاتنين. حبيبتي يا مصر شايلينك في نن العين، حبيبتي يا مصر شايلينك في نن العين.